اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت واقنا شر ما قضيت انك تقضي ولا يقضى عليك انه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعاليت استغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب اليك اللهم انا نعوذ برضاك من سخطك وبعفوك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك اللهم انا نسالك العفو والعافيه والمعافاه الدائمه دين والدنيا والاخره نسالك ان تنصر دينك وان تعلي كلمتك وان تخذل اعداءك اللهم احينا مسلمين وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين اللهم اجعل اجتماعنا محروما تفرقنا تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أحياء منهم والأموات اللهم تب على التائبين واغفر ذنوب المذنبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضى المسلمين وفرج كرب المكروبين ونفس هم المهمومين من المسلمين اللهم انا نسألك ان تعلي كلمتك وان تخذل اعداءك اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين اللهم انصر عبادك الموحدين ودمر اعداءك